السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الجديد في الرياضيات للسنة السادسة ابتدائي. إذن التمرين الأول أنشئ الشكل في دفتر. إذن ماذا ألاحظ بالنسبة للمستقيمين AB و CD؟ إذن AB و CD فهما مستقيمان متوازيان. إذن متوازيان. السؤال الثاني: أنشئ مستقيما D1 متعامدا مع AB ومارا من النقطة A. إذن في هذه الحالة نستعمل الكوس. مستقيما متعامدا مع AB ويمر من النقطة A. إذن نستعمل الكوس لكي نحصل على التعامد. ثم نمدد. إذن هنا عندنا زاوية قائمة. إذن السؤال الموالي: ماذا أستنتج بالنسبة للمستقيمين؟ إذن هذا هو المستقيم D1. ماذا نستنتج بالنسبة للمستقيمين CD و D1؟ يعني هذا المستقيم. إذن سنستنتج أنهما مستقيمان متعامدا. لماذا؟ لأن إذا كان لدينا القاعدة شنو كتقول؟ إذا كان لدينا مستقيمان متوازيان والثالث عمودي على أحدهما فإنه عمودي على الآخر. كما قلنا كان عندنا توازي، جانا التعامد غادي يعطينا التعامد. إذن ماذا نستنتج؟ نستنتج أن CD عمودي، دابا الرمز ديال التعامد هو هذا، على D1. السؤال الثالث: أنشئ مستقيما D2 متعامد مع CD ويمر من D. إذن غنستعملو الكوس أيضا. إذن غنحطو الكوس بهذه الطريقة ثم ننشئ المستقيم العمودي على D. إذن هذا الشيء يمكن التلاميذ يديروه في الدفتر، أنا بغيت نديرو هنا باش نكونو قرابين من التمرين، قرابين من الأسئلة. إذن هنا عندنا تعامد. إذن هذا المستقيم D2. إذن المستقيم D2. ماذا أستنتج بالنسبة للمستقيمين D2 و AB؟ إذن كذلك دونك غادي نمددو دابا AB باش نشوفو. دونك نمددو AB. إذن شنو كان عندنا؟ كان عندنا CD يوازي AB والمستقيم الثالث عمودي على أحدهما فإنه عمودي على الآخر. إذن هنا غادي يعطينا التعامد وهنا حصل لينا التعامد. إذن D2 شنو غادي يكون؟ عمودي على AB. إذن D2 عمودي على AB. ماذا أستنتج بالنسبة للD1 والD2؟ الD1 والD2 سيكونان مستقيمان متوازيان. لماذا؟ لأن يمكن نطبق القاعدة أن مثلا غناخدو المستقيم AB، لدينا D1 عمودي على AB ولدينا D1 عمودي على AB والD2 عمودي على AB. إذن هذا المستقيم AB عمودي على D1 والD2. إذن ماذا سيعطينا؟ سيعطينا التوازي. إذن تعامد يعطينا التوازي. إذن D1 والD2 مستقيمان متوازيان. التمرين الثاني: ألاحظ الشكل وأحدد كل مستقيمين متعامدين. إذن هنا غادي نستعملو الكوس. إذن هنا كنشوفو كاين عندنا زاوية قائمة هنا. إذن هنا كاينة زاوية قائمة، إذن كاين تعامد. هنا كذلك كنشوفو كاينة زاوية قائمة، إذن كاين هنا تعامد. هنايا كذلك كاين عندنا زاوية قائمة، إذن كاين عندنا تعامد في النقطة B بين المستقيمين. إذن هادو هما التعامدات اللي كاينة فيما يخص هذا الشكل هذا. إذن المستقيمات المتعامدة عندنا CD عمودي على AD. إذن AD عمودي على CD. دابا غنديرو غير رمز التعامد. ثم عندنا CD عمودي على CD عمودي. إذن CD عمودي على CB. ثم عندنا CB عمودي على D مستقيم عمودي على CB. إذن هذه هي الحالات ديال التعامد. دونك بالنسبة للتوازي
توازي عندنا المستقيم دي يوازي سي دي. اذا هنا باش نتاكدوا، لان كيقولوا لنا تما علي جوابك، يمكن نستعملوا الكوس هكذا. اذا هكذا عندنا هكا، اذا هذا ونجليسيو الكوس، اذا هنا كيبان التوازي. اذا هذا باش نحركوا الكوس كيجيو منطبقين، يعني كاين توازي. هنايا كذلك الا بغينا نستعملوا الكوس، لان ما عندناش شي طريقه باش نبرروا هذا الشيء الا باستعمال الادوات الهندسيه حاليا، لان ما عندناش معطيات، وبالتالي اذا هادو هما المستقيمات اللي متوازيه هنا. اذا كاين عندنا دي يوازي سي دي، دي يوازي سي دي، ثم عندنا سي بي يوازي ا دي، سي بي يوازي، اذا سي بي يوازي ا دي. إذا هادو هما الحالات اللي ديال التوازي. إذا ننتقل إلى التمرين 3 بالفرنسية. جو كولوري chaque deux segments parallèles de la même couleur comme dans l'exemple. إذا هنايا يعني هنايا قال لك غادي نلونو كل جوج قطع متوازية بحال هاد الشكل هكا. يعني غادي ناخدو اللون الأحمر، غادي ناخدو اللون الأحمر وغادي نحاولو نلونو به بنفس الطريقة. هنا غادي ناخد اللون الأحمر. إذا غادي نبداو بهذا الشكل هذا. إذا هنايا كاين عندنا تعامد، دونك هادو دو سيغمون، دو سيغمون. جو كولوري chaque deux segments parallèles de la même couleur comme. هنايا في الحقيقة داكور اكسكيزي موا. دونك هنايا pardon, donc je colorie deux segments parallèles la même couleur comme. donc هنايا غادي parallèle يعني متوازين. اذا هنايا غادي نلونو كل جوج قطع متوازيه. اذا اعتذر مشى بالي ديريكت لهذا المربع الاحمر. اذا هنا مثلا هذه القطعه نلونوها بالاخضر كتوازي هذه القطعه، هذا السيغمون كيوازي هذا السيغمون كذلك. إذا هادو لوناهم بهذا اللون، غادي ناخدو لون آخر. يعني شاك دو سيغمون باراليل غادي نلونوهم بنفس اللون. هذا هو هادي لا كيسيون. ثم هنايا عاود ناخدو اون اوتر كولور. دونك باغ اكزومبل هنايا غناخدو هاد جوج لي سيغمون سون باراليل هكا، ثم دوطر سيغمون. دونك غناخدو اون اوتر كولور. هاد جوج لي سيغمون كذلك سون باراليل. فوالا دونك بقى لينا لو تروازيام فيغور. دونك هنا عندنا هنا ثلاثة لي سيغمون. في هاد الحالة عندنا هاد السيغمون، القطعة متوازية مع هاد القطعة، متوازية مع هاد القطعة، ثم باقي لنا سيغمون آخر. هنا عندنا هادو ce sont des segments parallèles. واخا كيجي اللون زايد شويه في لاطاي سي با غراف، لونسونسيال حنا نبينو بان لي سيغمون باقي لنا لي سيغمون باقي لنا هاد الجوج هنايا حتى هادي الي باراليل. اذا هادو كاملين بثلاثه سون باراليل. بقى لينا نزيدو هاد جوج لي سيغمون كذلك سون باراليل اللي دايرينهم بالخضر هنايا. فوالا دونك هنا في هاد البلايص كلهم كاين باراليليزم، يعني كاين توازي. اليا ان باراليليزم دون هاد الحالات هادو. دونك دابا نشوفو لا كيسيون الثانيه. جو ديسين ان هذا دونك هنا هاد لو كاري chaque fois que deux segments sont perpendiculaires comme dans l'exemple. دابا غادي نمشيو للجواب على السؤال اللي دونك هنا عندنا بيربونديكولاريتي. دونك هنايا كذلك بيربونديكولاريتي، هنا كاين تعامد، هنا كاين تعامد. اذا هذا بالنسبه للشكل الثاني. كذلك هنايا كاين تعامد. دونك نديرو تريونغل احمر، كاري احمر. دونك هنايا كذلك، ثم هنا عاوتاني غنشوفو فين كاين هنايا، ثم هنايا، ثم هنايا، ثم وهنايا. حتى هنايا كاين زاوية قائمة، هنا لا.
فوالا دونك هذا هو الجواب سير هذا لا كيسيون هادو. غادي ندوزو ليكزيرسيس 4. دونك ليكزيرسيس 4. Je trace une droite D3 perpendiculaire à D1. Donc, ولكن شنو كيقول جو recopie la figure sur mon cahier. انا ما غاديش نغوكوبي لا فيغور. دونك جو في ريبوندر هنايا. دونك D3 perpendiculaire à D1. اذا هنا غنستعمل الكوس. دونك فين هي D1 هي هذه. دونك غادي نرسم اون بيربونديكولار. كيمكن نستعمل التربيعات ولكن الكوس افضل. دونك هنا بحال هكا. دونك هذه هي لا بيربونديكولار. لا بيربونديكولار كنرسم غير واحد الجزء ومن بعد نكمل نمدد لان صافي كنلقى الطريق. اذا هنايا لا بيربونديكولار هنايا دي 3. La question, quelle est la position de D3 par rapport à D2? D3 à D2, donc ils sont parallèles. Donc D3, elle est parallèle à D2. La position d'ILA, elle est parallèle. Donc il y a le parallélisme. Nous avons deux droites qui sont perpendiculaires. La troisième est perpendiculaire à une, donc elle est parallèle à l'autre. Voilà, donc il y a la règle.